السلام عليكم. أستاذ مجيد جزائري. فوالا ديسيديت نشري. كنت مهتم بشراء بيت ان ابارتمون في تركيا، وحبيت نشارككم التجربه والحمد لله تمت بخير، وحبيت يعني نقاسم معكم التجربه اللي مريت بها والحمد لله يعني جاست تري بيان. دونك اول شيء ديسيديت نشري بيت في تركيا. كان الاختيار صعب. تركيا بلاد عجبتني كثير، وكنت خايف ما بين يعني اول شيء كيف راح يتم الشراء، وثاني شيء اما المدينه اللي راح نستقر فيها. كان اختياري ما بين ثلاثه، كانت اسطنبول، كانت انطاليا لانه جيتها على دي فاكونس عجبتني كثير لانه منطقه هادئه وحلوه كثير، وثالث شيء كنت حابب نروح على طرابزون. المهم زرت كل هالثلاث مدن زرتهم وتم اختياري على انطاليا. الحمد لله. اول شيء اتصلت بشركه ما كنت نعرف ولا شيء، ما نعرف نتكلم اللغه التركيه، احنا الاتراك يعني الانجليزي والفرنسي ضعيف. الحمد لله بحثت في الانترنت ولقيت شركه واسمها انطاليا. خديت معهم، اتصلت بهم، خديت معهم، سويت معهم مقابله وعجبوني كثير وارتحت معاهم وبديت معاهم لا بروسيدور داشا. السؤال الثاني، علاش انطاليا؟ انطاليا عجبتني. اول شيء بلاد صغيره هاديه ما فيهاش الغاشي بزاف، لما تجي تحس بلي انك مرتاح. ثالث شيء عندنا ان فول ديريكت من الجزائر تو انطاليا، يحلوا تقريبا في شهر جوان، جويي، اوت، سبتمبر فين سبتمبر يغلقوه، ورغم يفكروا الاتراك انه يديروا رحله دايركت من الجزائر العاصمه على انطاليا. دونك بالنسبه لي شيء كان يعني يساعدني كثير. والمال بي مش غالي، يعني من الجزائر على انطاليا ما راح يكلف كثير. السؤال الثاني، جيت على انطاليا، شركه انطاليا، الحق لقيت عرب كيما احنا، فهموني فهمتهم. خدينا اتصال، قالوا لي ريح بالك، داروا لي وراو لي كاع الشقق الموجوده، كل المشاريع الموجوده، وخديت يعني شفت وفكرت مع نفسي، ومن بعد رجعت لهم في مرحله ثانيه. بون بور لي جون كي سون انتريسي داشتي، انتم عندكم الاختيار. اسطنبول كل واحد عنده ضروريه في الحياه، كل واحد عنده. انا خيرت انطاليا، عجبتني انطاليا صراحه، تعبت انا من دونك انطاليا بالنسبه لي تناسبني لا علينا. دونك اول شيء نحكي على الشركه، لانه اصلا انت ما راح تشري مباشره مع الاتراك، لازم تاخذ يعني ان انترميديير. هذا الانترميديير اولا يعرفك كيف الاجراءات اللي تسويها، ثانيا يفهم اللغه اللي تتكلم معاه، ورابعا راح يسهل لك بزاف حوايج، راح يسهل لك. يعني اذا كان الوقت ياخذ تقريبا ما ادريش انا 6 اشهر، هو يسهل لك الموضوع اقل من شهر ان شاء الله الامور تكون توسعت. السؤال الثاني اللي يجي كثرتها هو الخوف. الخوف اكيد خوف طبيعي، لكن بيني وبينك انا التجربه اللي عشتها يعني خلاص. je stimule les gens qui sont intéressés d'acheter, ils peuvent acheter sans aucun problème, à condition d'avoir un partenaire شريك اللي يقدر يسهل لك المهمه. انا يعني ما شفت اثنين واخترت، جي ديسيدي دو كونتينيي مع جماعه انطاليا. كيف يتم الشراء ونقل الملكيه؟ انت كي تشري على شقه على انسان، الى انتريسي داشتي البائع. نقل الملكيه كيفاش لاكت دو بروبريتي يكون على اسمك. tu n'as pas le droit, lui n'a pas le droit de vendre، ما عنده الحق انه يبيع الا اذا كانت الابارتمون كو تو دو اشتي يكون يعني ما فيه ولا مشكل، يعني مش مضمون، مش مبيوع، كيما صار نعرف الامور هذه تصرى. لاكت دو بروبريتي اللي تعطيه لك الدوله، كاين مكتب اداري تابع لبلديه انطاليا، لاكت دو بروبريتي ما يخرجش على اسم الثاني ولا ما يتنقل على اسم ثاني الا اذا كان بريء الذمه وما فيه ولا شيء معين. يقعد السؤال، الطابو هذا مكتوب بالتركي، كيف نقدر انا نفهم له؟ ما مكتوب بالفرنسي، ما مكتوب بالانجليزي، ما مكتوب بالعربي، مكتوب بالتركي. دونك سا va سي فاسيل.
سي فاسيل ليش؟ لانه اول شيء يكون مترجم، يكون عندك ترجمان محلف، سيتادير كو لا le scénario d'achat, le process d'achat et de vente ne peut pas être établi إذا كان معاك un traducteur qui va t'expliquer, qui va te donner les informations nécessaires باش قبل ما تمضي على أي شيء معين. اوكي؟ دونك أنت تخيل واحد يتكلم عربي يجيك مترجمان عربي، واحد يتكلم فرنسي يجيبوا له ترجمان فرنسي. دونك et pendant la transaction d'achat الهضره اللي تقولها ولا مسجله يعني باش ما يكون حتى لخبطه في دونك فوالا لا بروميير ايتاب اني قررت نشري، وثاني شيء قررت المدينه، ثالث شيء تعاملت مع الشركه ما نعرفهمش انا اصلا، لكن ارتحت معهم وتكلت على الله بعد الاستخاره، خلاص كملت معهم وتمم بخير. كيف يتم الشراء؟ اول شيء tu n'as pas le droit de commencer يعني la procédure d'achat. يديروا لك اول شيء ce qu'on appelle الرقم الضريبي. بون ما نفهموش حنا شنو الرقم الضريبي. الرقم الضريبي c'est un peu l'équivalent d'un numéro d'identité national. c'est-à-dire يعطوا لك النيميرو باللي نتايا موجود في تركيا. هذه الورقه هذه اللي نيسيسار، انت ما دير والو، الشركه اونطاليا هما اللي يديروا لك اياه مباشره من بعد ما يعطوا لك الرقم الضريبي. لا دوزيام ايتاب كو تو دوا فير سي دوفريغ ان كونت بونكير، لازم تحل حساب بنكي. الحساب البنكي علاش؟ بور لو ترانسفير دارجون، باسكو لا ترانزاكسيون il faut transférer de l'argent ولا تجيب انت دراهمك وتحطهم في البنك. دونك اول شيء الرقم الضريبي اللي يسمح لك انك تحل حساب بنك وتبدا لا ترانزاكسيون داشا. ثاني شيء واش داروا الشركه انا يعني جو كونساي لي جون كي فول اشتي اونطاليا دو بروند كونتاكت مع اونطاليا. ليش؟ عندهم شباب ما شاء الله عليهم يجوا يستناوك مباشره تاخذ قرارك انك تجي تشوف، يستناوك في المطار، يدوك على البطل ترتاح، ومن بعد يبداو يعاودوا يمروا بيك ويمروا لك تقريبا كل الشقق الموجوده وكل المشاريع. عجباتك ما عجباتك ما كان حتى مشكل. اوكي؟ يوروا لك كاين دي زابارتمون بليزيور، الله يبارك فيه، ايطاليا كاين مشاريع كثيره. يعني سي تري انتيريسون. علاش لو بري؟ دونك يقعد قيمه الشقه انا بالنسبه لي يعني عايش في الجزائر وراني كومباري، راني نقارن ما بين سعر الشقه في ايطاليا وسعر الشقه في الجزائر. والله شوف المشروع يعني قيمه الشقه في المشروع يعني اكسبتابل بالنسبه احنا كجزائريين، يعني مقبول. عندك المشروع فيه شقق حلوه، البيئة مناسبة، عندك بيسين، عندك حمام، عندك جاكوزي، عندك قاعة رياضة. يعني كي تجي انت هنا تشري شقة في ايطاليا ولا في اي مكان، انا ما شفتش الاماكن الاخرى لكن ايطاليا عجبتني نحكي عليها. يا خويا ارتحت، راك عندك بيتك، تحب تروح دير رياضة لتحت، تحب تروح الحمام، تحب تدي ولادك البيسين، يعني ما شاء الله. هما بعد الشركة توري لك كل المشاريع، ولما تروح تاخذ وقتك تعاود ترجع مرة ثانية إذا قررت أنك تنهي البروسيس معاهم. وشنو هي الخطوة الثانية؟ الخطوة الثانية هو الملكية. بعد هما ما يتفاهموا يجيبوا البائع والشاري، تتفاهموا معاه، هما يديروا الانترميديير ما بينك وبينه. بعد ما تاخذ قرارك خلاص تروحوا على مكتب بلدي خاص نقل الملكيه، صدير الانسان يستلم ما يستلم قيمه الابارتمون. بعد ما يعطوك كل التفاصيل تشوف، ما تمضي على اي شيء معين الا بعد ما ترتاح وتقول انه الشقه خاليه من كل شيء معين. اوكي؟ صدير ما فيها ما فيهاش انداد، ما فيهاش مبيوعه لشخص ثاني. هما اصلا التركيين حامين نفسهم لانه حابين انه الاجانب يجوا يستمتعوا في تركيا، دونك يحميوك من الناحيه هذه انه الشقه يجيبوا لك ما يخرج عقد الملكيه الا اذا كان صافي من اي شيء.
خلاص. بعد ما النقطة هذه خلاص اتفقنا عليها، يخرج لك عقد الملكية مباشرة في 5 دقائق. انت راك مرتاح في لا سال داتونت، يعيطوا لك يعطوا لك لاكت دو بروبريتي فيه التصويرة ديالك، فيه لي ريفرونس دو لابارتمون، سيتادير جاية في كال ايطاج كال بلوك، وبعد هذا الشيء خلاص انت تحتفظ به وتخليه عندك. يقعد لك هذا لابارتمون ما عندوش وقت محدد، سيتادير كو la propriété de l'appartement que tu dois acheter ماشي ليميتي في الوقت، قال عندك الحق نتاع 20 سنة وخلاص، لا، هذه غير محدودة، وفيها بوسيبيليتي ديريتاج يورثوها ولادك ولا تحب تبيعها، ما في إشكالية. عجبتك ابخي 2 سنين حبيت تبيع، الشركة فاش تساعدك انك تبيع، كيف تساعدك؟ راح تبحث لك زباين اخرين، لي كليون يحبوا يشروا عليك، ولا ما كاش يدوها لك ولادك وتقعد ملكية يعني de génération en génération. هذا هو يعني l'expérience que j'ai vécue. Je suis satisfait, alhamdoulilah. Et je remercie l'équipe. Anton Balia, Al-Hakam, tous les débuts de l'achat, du process, حتى la fin. وزيد زيادة l'équipe يعاونوك، إذا ما تفهم لا ما تفهمش التركية. دونك واحد من ليكيب يروح معاك يساعدك باش تشري أغراض البيت، يعني ما راحش يخلوك وحدك. دونك فوالا، moi je suis très satisfait. Après chacun son vécu, chacun son expérience. Moi personnellement je suis satisfait. Donc j'ai eu peur les premiers temps، ما نكذبش عليكم كنت خايف لأنه هذا c'est quand même de l'argent. مي الحمد لله سهلوا لي هما المهمة وربي يتمم بخير والحمد لله. Donc pour les gens, les Algériens, là je conseille, les Algériens qui veulent acheter, je crois la meilleure solution c'est انك تتصل مع ليكيب هذه تاع الأنفاليا، يا خويا خوتنا ويعطوك المعلومات وانت حر، خمم مع روحك بعد شهر شهرين. إذا ارتحت لهم ارجع لهم، أنا أصلا ارتحت عليها رجعت. ولكن لو بروسيس دو لاشا اي فاسيل. اول شيء لازم النيميرو دافيلياسيون لا تركي، هما اللي يجيبوا لك، انت ما دير والو، هما يجيبوه لك النيميرو، هما يجيبوه لك به يبدا فتح تبدا تكمل الاجراءات الثانيه. واش حبيت نزيد نقول لكم؟ لي جون كي فول سانستالي، انا ما جو مانستال با، انا جاي رايح. لي جون اللي حابين يجلسوا في اونتاريو بعد ما تشري عقار يعطوا لك اقامه تاع سنتين ليك ولزوجتك ولأولادك، سنتين تريح فيهم. حبيت تستمر اللهم بارك، ما حبيتش تستمر انت حر. لكن لو بروسيس داشا في يبداو يساعدوك ليكيب تاع تورونتاليا باش دير اقامه تاع سنتين وربي يسهل وخلاص. الوغ لي جون كي فول سانستالي، كاين مدارس باللغه العربيه، حنا شويه، كاين مدارس باللغه الانجليزيه، كاين جميع اللغات، لكن المعمول ليه انا انصح باللغه العربيه الانجليزيه فرنسيه. اوكي. qu'est-ce qu'il faut dire d'autre؟ il n'y a pas de ضرائب. كنت نحكي عن ضرائب شريك الابارتمون. السؤال الاساسي، الشركه شحال تاخذ منك؟ quel est le pourcentage que la société doit prendre dans la transaction d'achat؟ تدي معاك شيء قليل، يعني 2% من قيمه سي با اينورم. 2% سي با اينورم، سي كالكو شوز داكسيبتابل، معمول بها وعندك التجربه ديالها في الجزائر مع الموكل ياخذ عليك، الشركه تاخذ عليك، لكن شيء مقبول مو شيء خير. مي يا خويا يسحقوهم، يبدوك يجيبوك يرجعوك يحكوا معنا يترجموا لك، يعني كيما نقولوا حلال عليهم. واش ثاني؟ Qu'est-ce que je voulais dire d'autre? Je crois que le principal pour le tout.